راكم في الجلسة. جلسة اليوم كانت لتسجيل مؤازرة وإعداد دفاع عن المعتقل رضا بوزيد، وإلى جانبنا انضموا كذلك الزملاء لمؤازرة رضا بوزيد وكذلك عن أسرته، وبقية الخصوم كذلك سجلوا نيابات جديدة. وتقرر تأخير الملف لجلسة يوم 2/12 بعدما أن عارضنا في المهلة التي كانت قصيرة ولا تكفينا لإعداد الدفاع. المحكمة ارتأت بمقتضى قرارها وقرار يحترم، لذا نحن ماضون في إعداد الدفاع اللي تيبقى هو حق دستوري لأي شخص، وخصوصا رضا البوزيدي الذي حمى. نعم سيدي، تقدمنا فعلا بملتمس السراح المؤقت الذي تيبقى هو طلب عارض يقدم في كل وقت وحين نظرا للضمانات التي يتوفر عليها، ضمانات شخصيه وضمانات الشهره ديالو وضمانات العمل ديالو وضمانات الشغل القار والعمل القار، وتقدمنا ولو بكفاله ماليه. المحكمه تم حفظ الملف لاخر جلسه، وعقب كذلك السيد وكيل المالك وعارض في هذا الصراح، والفيصل ان المحكمه حجزت الملف للتامل في اخر الجلسه للقول بتمتيعه بالصراح المؤقت او برفضه. كاين بوادر ديال الصلح واش بصح؟ نعم كاين صلح، غيكون صلح. نعم، زميل الى جانبي، ولكن نخليو الامور الى انه هناك بوادر الصلح. تكتب النصاب. احنا ما نسبقوش الاحداث، والصلح خير، واذا جنحوا للسلم جنحنا له، واذا عادوا عدنا.